صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريقا من الله رب العالمين طريقا من روح جبريل المتين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الأنبياء والمرسلين طريق الشهداء والمجاهدين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الخلفاء والراشدين طريق العلماء والعابدين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الأولياء والمخلصين طريق السعداء والفائزين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الأنبياء والصالحين طريق البدلاء والقانتين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الأصفياء والذاكرين طريق الأصفياء والذاكرين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك